الجزائر كانوا يعيطوا لها أرض الجريد، في الخرائط القديمة مكتوبة، يعني أرض النخيل، باش ما يحشيوها لكمش. السلام عليكم ورحمة الله. ولي خوتي عندي واحد الأسئلة والله ينفعوني يا خوتي، اللي عنده إجابة يجاوبني. أولا، الجزائر في الخرائط القديمة تيبازا ليها دركا اللي راهي باسم تيبازا كانت واسمها بكة. أولا. ثانيا يا خوتي، وشنو هي؟ نحكوا على طير الابابيل، les origines تاع طير الابابيل. تعرفوه طير الابابيل؟ تعرفوه صح. هما يقول لك جمع طير، يهربوا لك البالون. هو طير الابابيل نوع من الطيور، سمعتوني؟ طير الابابيل يا هل ترى موطن تاعو الاصلي وشنو هو؟ شمال افريقيا، وخاصة خاصة خاصة وين معشش؟ شلف، تيبازا، البليده، العش تاعو يعني وين كاين بزاف. حبيت نسقسيكم، طير الابابيل تعرفوا السعودية فيها طير الابابيل صح؟ حبيت عندي واحد الايه يا خوتي واحدة اخرى ما لقيت لهاش تفسير، وشنو هي؟ ربي مخاطب الحجاج، يخاطب الحجاج: وحرم عليكم صيد البر، وحرم عليكم صيد البر وحلل عليكم صيد البحر وانتم حرم. يعني نهار هبط القران على سيدنا النبي، ربي كان مخاطب الحجاج اللي كانوا حرم، كانوا حرم، يعني يوري للناس كي تكونوا حرم في الحج. ربي سبحانه لغة عربية مبسطة وسهله، واحد ما يجي يحوس يخلطها لك في مخك، سهلة ومبسطه. حرم عليكم صيد البر وحلل عليكم صيد البحر وانتم حرم، صح. حبيت نسقسيكم، يقول لك واحد الناس باللي القران صالح لكاع المكان والزمان. لا لا، ربي سبحانه هذيك الايه كان مخاطب الحجاج اللي كانوا حرم في وقت النبي. حبيت نسقسيكم، هذوك الحجاج البحر القريب عليهم هو البحر الاحمر، يعني ربي كي خاطب الحجاج في هذه الايه البحر كان قدامهم، كانوا قادرين الحجاج، راهو حاج راهو حرم، يمشي شوية يروح يصيد. حب يقول بلي مكه، انا اللي نحكي عن القران، مكة جاية قدام البحر صح. هذه ثانيا. ثالثا، نسقسيكم علاش عندنا حنا واد واسمه واد قريش؟ هذا السؤال علاش. نزيدكم واحد الايه: والتين والزيتون وطور السنين، طور جبل طور، وهذا البلد الامين. حبيت اسقسيكم، السعودية فيها التين والزيتون؟ نوض عندهم الزيتون. بالرغم يا خوتي بلي عندي واحد المعلومات، انايا على بالي بلي سرقوا واحد شتو tombeau de la Chrétien دركا سرقوا منو القبوره زمان، سرقوهم داتهم فرنسا هي والاتراك، داوهم تفاهموا نحاوهم من تما وروحوا دفنوهم في ارض واحدة اخرى، والدفن تاعهم ما كانش لجهة القبلة، كان عشوائي. شوف القوري كي ينحي قبر ما يدفنوش على الشريعة الاسلامية، والقبور اللي هادوما اللي تنسرقوا تاع الانبياء. هذا السؤال. نسقسيكم حاجة يا خاوتي، الهند يا ربك، الهند وعندهم طالع، وحنا ما عندناش، ضللونا غلطونا. الهند وعلى بالهم، صدقوني غير على بالهم. الهند عباكم شكون عنده الطالع تاني؟ الفاتيكان في المكتبة تاعهم في الارشيف عندهم كلش، عندهم كلش خوتي. المهم نزيدكم حاجة، والله غنزيدكم حاجة، ادوني على حساب عقلي يا خوتي، عندي اسئلة ما لقيت لهمش اجابه. ابرهة الاشرم حادثه الفيل، ابرهة الاشرم جاي يهدم الكعبة، علاش؟ لخاطركش الكعبة كانت قبله بزاف الناس هذاك الوقت قبل الاسلام. يعني حبيت نسقسيكم، السعودية شكون كان يسمع بها قبل الاسلام؟ شكون؟ عباكم شكون كان يحج قبل الاسلام؟ كانوا يحجوا les chrétiens واليهود، هما اللي كانوا يحجوا، هما اللي يعرفوا الدين. سمعتوني؟ سقسوكم برك جهة السعودية عندهم les chrétiens واليهود، اليهود عندهم شوية، est-ce que عندهم les chrétiens؟ لا خاطركش على حساب الحادثة تاع الفيل تنمو التجارة كانت مبازيه بزاف بزاف. ابرهة الاشرم حب يطلع يريبها باش يولوا يحجوا عنده، قالوا من بني انايا عندي كعبه، ماشي كعبه، كي يقول لكم كعبه ما تجيكمش في راسكم كاريه وكحله، ماشي لازم تكون هكاك. اول بيت وضع للناس ببكة، جاب لي ربي. اللي بناوه الملائكه. ملائكة ما يبنوش مكعبات بالبيطون. كاين واحد الايه مش حاب نغلط برك، يقولوا الحجر المسجور ولا الحجر المحجور، الحجر المحجور، حجره فوق حجره، ما كاش بيناتهم لا طين لا طين ولا بيطون. المهم عندي بزاف اسئلة، عندي بزاف. ولا عجبكم الفيديو قولوا لي، عندي اسئلة بزاف في راسي. السلام عليكم. تفكرت خوتي، ما كملت لكمش الحادثة تاع ابرهة الاشرم. ابرهة الاشرم كي جاي يريب الكعبة، طيور الابابيل اللي ما كاش في السعودية هي اللي حرباته. واش كانوا يقولوا؟ كانوا يقولوا بلي جد النبي قبل ما يزيد النبي صلى الله عليه وسلم ب 40 سنة، جد النبي دا الناس، كان من الاشراف تاع واد قريش، دا الناس تاع هاد القوم، داهم طلع بهم الجبل، جبل وليس صخور، جبل. رانا نحكوا على جبل احد وجبل طور، وهادو جبال وليسوا صخور. ربي سبحانه كي يقول لك جبل معناتها جبل، سمعتوني؟ كي يقول لك الطور العظيم معناتها الطور العظيم، ما تمشي الطور العظيم، طور عظيم. هذا ربي بالعظمة ديالو يهضر، يقول لك واش كاين، يعني بلغك. سمعتوني؟ سمعتوا؟ ولا والاخر يا ربي، واسمو يا ربي الجبل هذاك تاع لي عرفات، هذاك جبل خوتي زوج بلوكات. جاب لي ربي انا لو كان نوقف تما ندير قريب 2 مترات تقريبا، نطلع على الفوق. انا رانا نحكوا على جبل، جبل واسمه احد، جبل واسمه احد. سمعتوني؟ استغفر الله، جبل عرفات. انا نحكوا على جبل واسمه عرفات، جبل. انا نحكوا على جبل. حبيت نسقسيكم خوتي، الارض المباركة اللي ما ينوضش فيها ال coquelicot، الارض المباركة اللي ما فيهاش بابيون، هذه بالنسبة لكم هذه ارض مباركة؟ انا جاب لي ربي هذه ارض قاحله. والارض المباركة كي تقول ارض مباركة نحتكموا للعقل في راسك، في l'imagination ديالك، يقول لك ربي سبحانه ارض مباركة، تجيك في راسك صحراء قاحله ما فيها والو. السلام عليكم خوتي، السلام عليكم. اسئلة واسئله، هدايا الحلقة الثانية تاع الاسئلة تاعي. انايا جيبوا لي كاش مدخالي يقنعني. حديث الفيل تاع ابرهة الاشرم. خواتي، ابرهة الاشرم نحكيكم ب les détails، طلع باش يهدم الكعبه. علاش؟ باش يبني كعبه واحدة اخرى يولوا الناس تحج عنده باش يدخل دراهم، ماشي به الدين ولا. وهذوك الناس اللي كانوا يجوا يحجوا باسم ماذا كانوا يحجوا؟ باسم الاسلام. قلت لكم قبل الاسلام، باسم المسيحية واليهوديه، باسم الديانات السماوية كانوا يجوا. يعني هاد الناس اللي كانوا يجوا يحجوا ويجيبوا باش التجارة ولا زاهيه في هذاك المكان، هادو الناس اللي كانوا يجوا يحجوا كانوا يجيبوا معهم دراهم. ابرهة الاشرم كان visé على الدراهم، ما كانش به الحج ولا حب يريب الكعبة ويبين واحد اخرى. حبيت نسقسيكم، هل ابرهة الاشرم الحبشي من الحبشة في افريقيا يعرف هذاك الوقت البقعة هذه اللي ولات اسمها السعودية درك؟ est-ce que اصلا يقدر يطلع بالفياله من الحبشة يروح حتى لافريقيا، لا لقاره اسيا، للسعودية الحالية دركا، باش يهدم الكعب المكعب ماشي الكعبه؟ نقول لكم علاش. هي عبارة عن مكعب اللي في السعودية الكعبه، وامسحوا واغسلوا بارجلكم الى الكعبين او الكعب خوتي. الكعب يجي قلبوزه، يجي مدور، يجي قلبوزه، والمكعب يجي carré. فهمتوا؟ دركا نزيدكم، دوك نزيدكم. واش كانوا يقولوا لنا على مكة؟ كانوا يقولوا لنا هي النقطة الوسط تاع الكرة الأرضية، صح؟ العلم الحديث واش ن découvrir انايا؟ découvrit بلي خط الاستواء مع خط غرينتش comme par hasard يتلاقى في tombeau de la Chrétienne في تيبازا، فوق المكان هذاك تاع tombeau de la Chrétienne، خط الاستواء مع خط غرينتش يتقاطعوا فوقه exactement. يعني كيفاش؟ شكون يكذب، العلم ولا هما؟ شكون يكذب؟ شكون يكذب؟ وجعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء والنبي عليكم شهيد. وسط. نجيكم بالوسط، خط غرينتش مع خط الاستواء هو الوسط. الامة اللي كانت عايشه في هذيك البلاصة هما الامة الوسط، ماشي اللي عايشين وين ال coquelicot ما ينوضش، وين ما كاش الزيتون وما كاش التين. جاب لي ربي، جاب لي ربي مر عرفوا التين والزيتون. هذاك وين عرفوه؟ عرفوه بعد ما جاء الاسلام، ما كانوش يعرفوهم قبل.